coming in two parts. We've got the amazing Furat, who will perform Oud, and then he will be joined by the amazing Kanarim members. So I would like to welcome Furat on stage. Their music comes from Mesopotamia. It's a solo performance and it will take us listeners to a different spiritual level. So I would like to welcome Furat on stage. مساء الخير جميعا. هاي الفقرة هي مقطوعة موسيقية اسمها صوت الأرض على اسم المهرجان، وهي من تأليفي وتوزيع الفنان إبراهيم الصباحي. نرجو لكم أوقاتا ممتعة. شكرا.
Their songs are of immortal songs which are rooted in the melody from an ancient region and time. So we'd like to welcome Kinara on the stage. مساء الخير جميعا. Good evening. Thank you all for coming. شكرا جزيلا لحضوركم. نقدم لكم وصلة غنائية لفرقة كنارم للموسيقى والغناء، التابعة لجمعية سومر للثقافة والفنون. كنارم هي لفظ بابلي رافديني قديم تعني القيثارة. من أرض الرافدين انطلقت أول نغمة للعالم. كنارة آلة موسيقية وترية تتألف من صندوق صوتي وساقين جانبيين من أول وآخر الصندوق. ترجع التسمية في أصلها اللغوي إلى الاسم البابلي كنارم، حيث ورد في الكتابات المسمارية من عصر حمورابي 1728 قبل الميلاد. إن أقدم الآثار العراقية التي تحمل مشهداً لآلة الكنارة تعود إلى فجر السلالات الأول 2800 قبل الميلاد. فرقتنا أعزائي تعنى بالغناء الطربي الأصيل والهادف إلى تقبل الجمهور للذوق الرفيع والكلام واللحن الجميل. يقود فرقتنا وأشرف على تدريبنا الفنان وعازف العود فرات سعد العراقي. أتمنى لكم وقتاً ممتعاً مع هذه الباقة الجميلة المختارة لكم في هذا المهرجان الكبير. أهلاً وسهلاً بكم مرة ثانية.
أغاني اللي جرحت ايدي بديا